أهلا وسهلا بكم أعزائي الحضور أعزائي المشاهدين بمسلسل وبرنامج بوتي توتي توتي وبرنامج كفار غا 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 غا. واليوم الشيخ نيني سيتحدث عن موضوع كتير خطير. نترككم مع الشيخ نيني ملك جمال السوريان. اليوم بدنا نحكي عن قرباط الفن. أما شو فن صار عنا يا عمري؟ لك بمصر هاني شاكر عم يحارب قرباط الفن ومنعهم من الغنى ومن تخريب الذوق العام ووقفهم عن الحفلات إلا عنا. شوفوا لي المواهب اللي عنا اللي هاني شاكر إذا شافهم رح ينجلط. مرت الأيام وأنا وحدي عيش بأحلام حزني. مرت الأيام وأنا وحدي عيش بأحلام حزني. حزين من يوم الفراق والله البعد سراق. حزين من يوم الفراق والله البعد حراق. والزمن والله سراق سرق مني كل عمري. والزمن والله سراق سرق مني كل عمري. يا الله والله من يحتاج الشباب الرياضية سفر الجماعة تلعب الدنيا. تحية كل الشباب والكل حياتي رياض الجبري باي باي. وهني هالعالم وحلالك يبا الحية وعلي هالعالم وحلالك يبا الحية وعلي. ولا ليلي وخاطر عينك يا زينة اقعد بالبيت بنية تسويق الشوق. الله ابو عماد. شخص ثاني يقول لي لا تتصل يا اغلى خلاني. كل ما دق الرقم يطلع شخص ثاني يقول لي لا تتصل يا اغلى خلاني. اترك رسالة الى ودموع فوق دموع وقلب مثل الصدر الصوت ما مسموع. اتمنى اسمع الو. لا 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 حاصنين يا عمري يا نوني يا كاكا. شو هالصوت؟ أنا مو قلت لك يا عمري تروحي تبيع تشوفي لك بسطة على الباب الجامع وتجعري مرت الأيام وأنا وحدي ناقوني بالأحلام منبخش خدي. شو بالله هاي غنية؟ هذا فن، هذا شكل، هذا جسم. يعني معلش يا عمري، لا صوت لا حضور لا جسم لا أنوثة لا طول لا كسم لا شكل. شكون اريد اقول يا حزينه؟ وانا فنانه يعني روح اقعدي ببيتشي ولا تجوزي. شوفي لك ابن حلالي تجوزتي ستتك تخلفي لك كم عجي وقعدي. بس تطلعيني واللي قدام الناس تصيرين فرجه ولا هذول من يتفرج عليك غير السكرانين والمحششين والما بيهم عقل خالص. ولا انت واحد يتذوق الفن ممكن يسمعك يعني؟ الا كل زباينك اعمى قلب مفتح عيون قاعدين مو دريانين وانت قاعدين تاخذين عقلهم بهالجعيريه. ولا شكونها تقول فيلة قام تولد، تقول كركدن قام تولد، تقول حوتة قام ترمي عجيها الحوت. استغفر الله. لا عيب يا عمري، عيب. انا قام انصحك والله خايف عليك.
راح تظلين تغنين بالمطاعم لعد ما تصيرين عجوز بكبونشي، بس ما يظل بيكي خير وما تقدر توقفين وتغنين. فكرة حالتي يعني راح تصيرين نجمة؟ أي نجمة يا حزينة؟ كل الصفحات قام تضحك عليك، والله قام أقول شي نصيحة لوجه الله. والثاني اللي واقف لي على السجرة، شكون الحركات الجيفة يا حزين؟ أنت ما بتغني غير بعرسة القرباط، هذول هي يجيبونك يضحكون عليك. شكون فكر تريد تصير عمر سليمان مثلا؟ ريتك. لا لا حسنيني، والله ما ألوم هاني شاكر يوم يحارب هالقرباط، بس احنا عدنا ينطون وياخذون بطاقة صار فنان. أي فنان؟ بس الساعة ما برقاصة بكبريه، ما عاد فنانة. اخذي بطاقة حبيبتي، أنا عدوى حبيبتي، أنا نقابية حبيبتي، أنا بشتغل فتاحة حبيبتي، المهنة فتاحة، مهنتي إنه بدع الزبائن. يعطونا بطاقة بس يدفعوا كله بالمصاري، استغفر الله، خربوا الفن. حسبنا الله ونعم الوكيل. قربوا ابغت الشغف بنيني كل واحد يخرب فن بلدي. وغضعت لا، بيضة الشغف يقول عليها كل واحد يسيء لثقافة بلدي، بلد الثقافة والجمال والأكابرية. ولو الله سوريا طول عمرها بلد الأكابر، منين اجون هالقرباط يا ربي؟ كان بي قرباط بس مو مبينين، بعد الأزمة انفلتوا هالقرباط. تحية للقرباط بس هذولا شكون يولوا؟ شكون تخربون بلدي يولوا؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. منو يغني القرباط؟ منو اللي يحضرهم؟ العفيشة والمجرمين اللي نهبوا مصاري العالم. منو يحضرهم؟ يحضرونهم الناس صفوة المجتمع. وخذوا لي غضاعة الشغف بنينكم، بلكي شوي تعدل الفن ببلدي. وبدي اقول يغب احمي بلدي وثقافتها وفنها وجمالها، واهدي دول الفنانين ووفقهم لمهنة تناسبهم، مش يتطفلوا على الفن يغب. بس طالما في عنا مواهب جديدة الحمد لله، الفن بألف خير. شوفوا لي هالموهبة اللي عم يصدح صوتها للعالم كله من مقرها. شوفوا لي نبع الفن اللي رح ينفجر قريبا ويطالع فن من نبعة الفن، وأجمل منطقة لإصدار المواهب بالعالم. شوفوا لي موهبة اليوم.